السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم جبت لكم 5 ديال السيارات مستعملة بأثمنة مناسبة. يلا نبداو على بركة الله. السيارة رقم 1 داسيا لوغان مازوت موديل 2017، ضاربة 71,000 كيلومتر. طوموبيل يعني ما فيهاش la clim. طوموبيل كتواجد في مدينة تاونات. الثمن ديالها 8 المليون، واللي بغى لها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها لقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 2 بيجو 208 مازوت موديل 2019، ضاربة 108,000 كيلومتر. طوموبيل عامرة، فيها jantes aluminium، poste radio tactile، الزاج électrique 4. المهم الطوموبيل عامرة. الثمن ديالها 12,140,000 ريال، والمدينة فين كتواجد مدينة الدار البيضاء، واللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها لقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 3 هيونداي توكسون اوتوماتيك مازوت موديل 2017، 7 ديال الخيل، ضاربة 125,000 كيلومتر. الثمن ديالها 22,5 مليون. طوموبيل عامرة، كاينة في مدينة الدار البيضاء، اللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها لقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 4 فولكسواغن توران موديل 2013، ديوانة 2016. طوموبيل عامرة، فيها jantes aluminium، poste radio tactile، الزاج électrique 4. الثمن ديالها 14,5 مليون، والمدينة فين كتواجد مدينة القنيطرة، واللي بغى لها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها لقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 5 البيجو 2008 مازوت، 6 ديال الخيل، الضريبة ديالها 700 درهم، موديل 2021. كاينة في مدينة الرباط، ضاربة 12,000 كيلومتر. الثمن ديالها 23,140,000 ريال، واللي بغى له مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها لقاها في صندوق الوصف.